مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صلي على محمد وعلى سادتنا آله وصحبه الكرام. آمين. فذكر جيراني بذي سلامي، ما زاجت دمعا جرى من مقلة بدمي، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة، أو ماض البرق في ظلماء من غضبي. فما لعينيك إن قلت عفوا متى، وما لقلبك إن قلت استفق يا همي. أيحسب الصب أن الحب منكتم، ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طللي، ولا أرقت لذكر الباني والعالم. فكيف تنكر حبا بعد ما شهدت فيه عليك عدول الدمع والسقم؟ أثبت الوجد خطي عبرة وبنى مثل البهار على خديك والعالم. نعم سار طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض لذاتي بالألم. في الهوى عذري معذرة، مني إليك ولو أنصفت لم تلمي. عادتك حالي على سري بمستتر، عن الوشاة ولا دائي بمنحسن. محقت للنصح لكن لست أسمعه، إن المحب عن العذال في صمم. إني اتهمت نصيح الشيب في عدل، والشيب أبعد في نصح عن التهم. فإن أمرتي بالسوء ما تعظت، من جعلها بنذير الشيب والهرم. ولا أعدت من الفعل الجميل قرى طيف، ألم برأسي غير محتشم. كنت أعلم أني ما أواقره، كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. من لي برد جماح من غواياتها، كما يرد جماح الخيل باللجم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهواتها، إن الطعام يقوي شهوة النائم. والنفس كالطفل إن تهمله شبعنا حب الرضاع، وإن تقدمه ينفاطم.
صرفها.